في ناس كتير بتفضل تأجل خطوة تطوير البيزنس عشان منتظرة الوقت المناسب والخبرة المناسبة أو رأس المال القوي اللي يكبر لها البيزنس ده. كل واحد بياخد المبرر اللي هو شايفه ايه يعطله. وياكم فاطمة محمد. أنا اسمي رنا ثابت. هاي التجربة الأولى إلي في MTN Business. وايد حبيتها، فتحت لي وايد آفاق، عرفتني على وايد مفاهيم كنت ما أعرفها عن البزنس. في MTN Business البرنسبلز بتاعنا تشتغل على 3 حاجات. كونسبت اسمه الرزق، الكونسبت التاني اسمه الوفرة، الكونسبت التالت الحرية المالية. ازاي تبقوا انتربرينورز. رائد يعني أول واحد عمل الحاجة دي. الورشة كانت مقسمة ل3 أيام، وكل يوم كان في توبكس محددة. هوريك ازاي بتعملي كونتنت سيستم، ماركتنج سيستم، سيلز سيستم، فاينانشال سيستم، بحيث ان البزنس اللي انت بتعمليه يكبر وتقدري ليتر اون تعملي له ديليجيشن. حسيت أول شيء بالبداية كنت ضايعة، بس لما غصنا ولين أول يوم ثاني يوم ثالث يوم جلست أسوي لينك إن على كل الأفكار. فيني طاقة وايد إني أنا راح أنجز، راح أبدأ الموضوع وايد أسهل من ما كنت أتوقع. 4 حاجات بتمنعنا ان احنا نبدا اصلا البيزنس. خوفنا من بكره، خوفنا من ايه؟ امكانياتنا، خوفنا من الاخر. خايف من ايه؟ من شكله. ضافت الورشة مفاهيم جديدة، كسرت معتقدات وخوف كبير، أعطتني ثقة أكثر إنه بداية البزنس سهلة مش صعبة مثل ما نحن نتخيل. لما بنيجي نعمل سمول بزنس احنا مش محتاجين تكلفة كبيرة، مش محتاجين بادجت عشان ابدا. نو نيد فور بادجت ان انت تبداي البزنس بتاعك. يو نيد جاست ان انت تعملي سيستم لكل اوبريشنايه انت هتعمليها. عرفت كيف أدير الفكرة العامة اللي هو بثنا إياها في الورشة. الورشة وضحت لي أكثر كيف ممكن أدمج بين شغفي مع كيف يكون هذا الشيء مدخوله دائم. انت محافظ على بوصلتك ولا مش محافظ على بوصلتك؟ اسعار تتغير، الايجارات تزيد عليك، الدولار يتغير، تروح مغير انت وتقول لي اصل الظروف اتغيرت. الاستشارة في البزنس حسيت بتضيف لي تشجيع، حسيت فيها بعد فيها وايد التزام وثبات، وهذا هو اللي نحن ندوره في البزنس، انه دائما نكون نكمل، ان نستمر. بشكل عام انا مؤمنة فيها، بتقصر المدة الزمنية للشخص بحيث انه ممكن ياخذ قراراته اسرع. وعشان كده كلنا بنحتاج منتور، اللي هو ايه؟ انت ماشي في الطريق، ماشي في اللين بتاعك، فلا انا هدخل يمين، لا خليك في اللين بتاعك. الخطوات اللي أنا راح أشتغل عليها إني أزيد محتوياتي. أهم شيء أنا ومنو أكون، والشيء اللي أنا أحبه وحقيقتي فيه هو اللي راح يوصل لقلب الناس. كيف ممكن أستغل التكنولوجيا والسوشيال ميديا بهاي الفترة عشان تكون مساعد إلي في شغلي. فالكاستمر محتاج مالتي ميديا، محتاج إن أنت تصوري له فيديوز، تعبري له عن المنتج، تعبري له عن الخدمة، تكتبي بوست، يشوف وضوح. بحب أشكر المهندس أحمد على الورشة، كانت من أمتع 3 أيام وكانت خبرة جديدة بالنسبة لي. يعطيه ألف عافية. بهال3 أيام ما حسينا نحن حتى أنه ماستر أو هو يعلمنا كثر ما أنه لامس كل قلوبنا. مرونة، كان فيه مرونة وايد، كان يسمعنا كلنا، وايد استمتعنا بكل هال3 أيام. كان ودنا نكمل أسبوع بس شو نسوي.